السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه النهاردة بقى؟ ان شاء الله هنعمل ايه؟ الراعي الرسمي للعيد الكبير اللي هي الفتة. هنجيب حلة على النار فيها مية بتغلي، وهننزل باللحمة بتاعتنا بعد ما نديها شطفة خفيفة، ومعايا بصلاية، طماطماية، حبهان لوري، كبابة صيني، رشة من السبع بهارات، فلفل اسود، حصى. لو مش عندك رشة صغيرة خالص من الناعم بس عشان ما تغمقش اللحمة. وبعد كده هجيب حلة على النار فيها فاضية، فيها أي مادة دهنية بتاعتنا اللي هي الزيت، السمنة، الدهن اللي احنا بنستخدمه، أي دهون من اللي احنا بنستخدمها، وفيها معلقة توم مفرومة كبيرة، ومعاها حتة فلفلاية كده صغيرة. ونقلب التوم بتاعنا لحد ما يخش على درجة الصفار. قبل ما يصفر بنزل بالكزبرة، وبعد ما بصفر التومة بتاعتي مش تحمر، تصفر بس، بروح نازلة بمعلقتين من الخل بعد ما تكون اصفرت، واروح نازله عليهم بالطماطم. بص انا هنزل بالخل دلوقتي بيدي ريحه بقى وفي حته تانية، واللي مش بيحب الخل يقدر يستغنى عنه خالص. وانزل بالطماطم بتاعتي. بعد ما نزلت بالطماطم اول ما بتغلي غلوه كده بروح حاطه لها رشه من الكمون، ورشه من الفلفل الاسود، ورشه من القرفه صغيره خالص، وسبع بهارات. وبروح حاطه سكر الاول وغلوه واحده، واحط الملح، وممكن انزل بالملح برضو عادي. السكر بيعادل الحموضه اللي في الطماطم، بيخليها حلوه، ولا حادقه ولا زعقه. وبعد كده بقى اسيبها لما بتتسبك معايا على النار، برضو اقلبها من كل شويه علشان ما تلهفش مني، واوطي عليها النار بعد ما بتغلي اول غلوتين. وهنا بختبر اللحمه اشوفها اذا كانت استوت ولا لسه فيها شويه. بلاقيها لسه فيها شويه بسيبها، علشان اللحمه لما بتبقى في الفته دايبه كده بتبقى جميله. هنا بقى دلوقتي خلاص دخلت على سوا، بحيق اللحمه في الاخر، يعني بنزل بالملح بتاعي في اخر حاجه خالص، اللي منها بتاخد غلوه واحده واطفي عليها. وهنا نزلت بكبشتين من الشوربه او مغرفتين من الشوربه على الصلصة بعد ما اتسبكت. وخلاص على كده بجيب بقى حلة فيها سمنة، معلقتين سمنة بلدي، وانزل بالرز بتاعي احمره، رز ابيض، وافضل احمر فيه. الرز الابيض عايزاه ابيض ويطلع كده زي ما هو، حطيله معلقة خل، وممكن تحطيله بس صغيرة خالص عشان ما تبانش طعمها. وما تحطيش فلفل اسود اصلا علشان ما يغمقش منك الرز، هو زي ما هو كده. وافضلي بقى قلبي لما يتحمر كويس عشان يطلع مفلفل معاكي والرزية بالواحدة وما يعجنش منك. وكلنا طبعا شاطرين. هننزل بقى دلوقتي ايه، هطلع اللحمة الاول. هطلع اللحمة بتاعتي كلها علشان انا هحمرها، فاللحمة لما بتتسلق وتيجي تتحمر بتلزق في السمنة، فلازم اهوي اللحمة شوية، يعني انشفها من الهواء بتاع المطبخ بتاعي. بطلعها كده في صينية او طبق او بولة، واسيبها لما تتهوى خالص ما يبقاش فيها اي شوربة خالص، علشان لما تتحمر تبقى حلوة. ودلوقتي سقيت الرز بتاعي، واول لما سقيته زي ما انتوا شايفين كده، انا الرز بتاعي ما بزودش عنه شوربة علشان ما يعجنش، لازم اخلي الرز ظاهر كده شويه. وبعد كده جبت العيش البلدي بتاعنا العادي، قصيته قطع صغيره مكعبات، وبديله معلقه سمنه وحمره على النار. في الفته التركية دي حلوه قوي وبتفرق يا جماعه، وبالذات لما تكون معلقه السمنه بلدي بتنقلك الفته في حته تانية خالص. هما تركات بسيطة كده بس بتفرق. ودي طشة شوربة احنا عملناها بفص توم واحد ومعلقة كزبرة ناشفة صغيرة خالص، وبروح بقى ايه محمراهم بمعلقه سمنه صغيره برضو، واروح طشاهم بالشوربه. واسقي بقى العيش بتاعي، مش شوربه كتير، وبعد كده بنزل عليه بمغرفه صلصه. وخلاص على كده كده انا عملت الطشه بتاعتي كلها جاهزه، اللي هي العيش بالصلصه الشوربه بتاعته كده. بقى هسوي الصينيه، يعني هغرف لها الرز بس اول ما الرز يستوي. وانا بقى خلاص هغرف، بحمر اللحمه بتاعتي عشان تبقى كل مكونات الصينيه بتاعتي سخنه، مفيش حاجه فيها بارده. اللحمه هنا بقى اتشمعت وببتدي بقى احمرها. بصي ولا تلزق معاكي لو بتحمري في زيت ولا في سمن، ولو كان في سمنه ما تلزقش ولا اي حاجه خالص. لون اللحمه بقى بيرجع لك انت بتحبي اللحمه متحمره قوي دوسي عليها، بتحبي اللحمه لسه شويه سيب ايه قصدي يعني فاتحه شويه طلعيها على طول. في ناس مش بتحب الحركه دي، في ناس مش بتحب تطشها كده، بس صدقيني بتفرق وطعمها بيبقى حلو قوي. هنا بقى هسوي الرز، بصوا الرز ابيض ازاي ما شاء الله، اللهم بارك، يعني جميل خالص. هنسوي بقى الصينيه بتاعتنا ونحط الصلصه وحبه فته. الله الله الله، مع السلامه.